السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله. اول درس في الترم التاني بعنوان انماط سكان بلدنا. كل عام وحضراتكم بألف خير. بسم الله الرحمن الرحيم. أنماط سكان بلدنا يعني إيه؟ أنماط سكان بلدنا يعني أنواع سكان بلدنا. إيه هم أنواع السكان في بلدنا مصر؟ سكان زي سكان الحضر وسكان الريف وسكان البدو، وهندرسهم بالتفصيل في درسنا النهاردة إن شاء الله. بداية كده هو بيقول لي بيختلف توزيع السكان في مصر وتختلف أنماطهم من محافظة لأخرى. يعني إيه بيختلف توزيعهم وأنماطهم؟ يعني هلاقي إن عدد سكان في محافظة مش زي العدد اللي موجود في محافظة تانية. ممكن يبقى في محافظة عدد سكان كتير، في محافظة تانية يكون عدد سكان قليل. يبقى كده بيختلف التوزيع، ده اسمه توزيع السكان في مصر. طب تختلف أنماطهم يعني إيه؟ زي ما قلنا أنماطهم يعني أنواعهم. في سكان بيعيشوا في الحضر، سكان في الريف، سكان بنقول عليهم بدو بيعيشوا في الصحاري. طيب هناخد الأول توزيع السكان في مصر. قال لي إن في محافظات بيقل عدد سكانها عن مليون نسمة. يعني محافظات عدد سكانها بيقل عن مليون إيه شخص، يبقى نسمة هنا معناه إيه؟ شخص أو إنسان. طيب إيه المحافظات اللي عدد سكانها بيقل عن مليون نسمة دي؟ قال لي محافظة جنوب سيناء عدد سكانها قد إيه؟ أقل من مليون نسمة، حتى لسه ما وصلناش للمليون. خلاص كده يبقى جنوب سيناء عدد سكانها قد إيه؟ أقل من مليون نسمة. طيب يا ترى ليه؟ قال لي بسبب حاجتين: صعوبة مظاهر سطحها وندرة المياه فيها. يعني ايه صعوبة مظاهر سطحها؟ احنا واخدين في الترم الاول ان جنوب سيناء فيها جبال ومرتفعات وحاجات زي دي كلها. دي كلها بتعمل لي صعوبة في ان انا اقعد في المكان ده. انا ما اقدرش اقعد في مكان مليان جبال ومليان هضاب وفي حاجات زي كده. يبقى انا عندي السكان قليلين ليه في جنوب سيناء؟ بسبب صعوبة مظاهر السطح. ايه تاني؟ بسبب ندرة المياه فيها. المية فيها مش كتير، فهعيش ازاي؟ فعدد السكان قليلين في جنوب سيناء. قليلين قد ايه يعني؟ قال لي اقل من مليون نسمة. تمام. طب في محافظات بيزيد فيها عدد السكان عن مليون؟ قال لي ايوه، في محافظات بيزيد عدد سكانها عن 8 مليون نسمة كمان، مش مليون بس، يعني عدد سكانها كتير. صح كده؟ طيب لو فكرنا كده نلاقي مين؟ هنلاقي طبعا أول محافظة هتيجي في بالنا القاهرة. طب ليه القاهرة؟ علشان القاهرة عاصمة مصر. العاصمة فيها قلنا قبل كده فيها كل الخدمات، فيها معظم الوزارات، فيها كل حاجة، عشان كده بيبقى فيها زحمة وناس كتير عايشة في العاصمة. فأكيد عدد السكان هيزيد عن كام؟ عن 8 مليون نسمة. وقال لي كمان الجيزة برضو عدد سكانها بيزيد عن 8 مليون نسمة. يبقى أنا دلوقتي عندي مين ومين؟ عندي القاهرة والجيزة عدد سكانهم بيزيدوا عن 8 مليون نسمة. خلاص كده. وقلنا محافظة ايه اللي بتقل عن مليون نسمة؟ قلنا جنوب سيناء. طب لو قال لي بما تفسر ليه جنوب سيناء بيقل عدد سكانها عن مليون نسمة؟ هقول له لصعوبة مظاهر سطحها وندرة المياه فيها. تمام. طب اما نيجي للتعداد السكاني، احنا مصر بتعمل تعداد سكاني كل 10 سنين. يعني ايه مصر بتعمل تعداد سكاني كل 10 سنين؟ يعني بتعد لي السكان بتاع مصر سكان بلدنا بتعدهم. ليه يا ترى بتعدهم؟ علشان تعرف عددهم وتحدد الخدمات اللي تقدر تقدمها للسكان دول. طيب بتعدهم، بتشوف بقى كل 10 سنين زادوا قد ايه واقدر اقدم لهم خدمات ايه وازود خدمات ايه، علشان اقدر ان انا اريح السكان والشعب بتاعي. مش الدولة هي اللي بتعمل كده؟ يبقى هي بتعمل الحاجات دي وبتقدم الخدمات دي عشان تريح الشعب. تمام. طيب هي مصر أول دولة تعمل تعداد للسكان؟ قال لي أيوة، مصر من أقدم الدول التي أجرت عدا للسكان منذ عصر المصريين القدماء. يعني من زمان قوي قوي وهي بتعد السكان. خلاص بتعمل ايه؟ عدا للسكان، يعني بتعد السكان. طب من ايام ايه؟ من ايام المصريين القدماء، يعني من زمان جدا. طب لو قال لي قول لي تعريف كده، او لو جاب لي التعريف في الامتحان وقال لي يعني ايه تعداد سكاني، او اكتب المقصود بالتعداد السكاني،
يبقى هاقول له إن هي عملية حصر شامل. عملية إيه؟ حصر شامل للسكان. باعمل عملية حصر شامل للسكان، باعدهم وباعرف سنهم قد إيه، باعرف حالتهم الاجتماعية وحالتهم التعليمية وكل حاجة عن السكان. يبقى عملية حصر شامل دي يعني إن أنا أعرف كل حاجة عن السكان مش عددهم بس. طب ليه بنعمل عملية حصر شامل للسكان؟ عشان أحدد الخدمات التي يحتاجها السكان في الحاضر والمستقبل. أعرف الخدمات اللي هم محتاجينها دلوقتي وبعد كده كمان عشان أقدر إن أنا أقدم لهم الخدمات دي أو أوفر لهم الحاجات اللي هم محتاجينها. ده كده التعداد السكاني. وليه بيحصل التعداد السكاني؟ طيب، قلنا التعداد السكاني ده بيحصل كل قد ايه؟ قلنا كل 10 سنوات. يعني كل 10 سنين انا بعرف عدد السكان قد ايه؟ قال لي لأ، ممكن تعرفه عادي في أي وقت. طب منين بعرف عدد السكان ده؟ قال لي من جهة اسمها الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. الجهة دي المسؤولة عن تعداد السكان، هي اللي بتعرفني عدد السكان قد إيه. خلاص. انت قلت لي مش لازم كل 10 سنين استنى ان انا اعرف عدد السكان قد ايه. قلت لك لا، الجهة دي بتعرفني ممكن كل شوية كل كام دقيقة أعرف من خلال الساعة اللي بتظهر فوق المبنى للجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. فوقها، فوق المبنى ده في شاشة، ماشي، أو ساعة رقمية بتقولي العدد دلوقتي قد إيه تقديريا. تقديريا يعني إيه؟ يعني بتقدر لي العدد قد إيه، لأن كل شوية في أطفال بيتولدوا. كل شوية في أطفال بيتولدوا فالعدد بيزيد طبيعي. خلاص كده. طيب يبقى قلنا موعد تعداد السكاني كل قد إيه، يعني كل قد إيه اللي بيحصل عد للسكان بتوع مصر؟ قلنا كل 10 سنين. طب آخر ميعاد للتعداد ده كان إمتى؟ آخر مرة سكان اتعدوا كانوا إمتى؟ قال لي كان سنة 2017، وكان عدد السكان ساعتها 94.8 مليون نسمة. 94.8 مليون نسمة. طب يا ترى احنا دلوقتي هو حصل عد عام 2017، تاني عد او كمان مرة يحصل عد كمان مرة للسكان امتى؟ هنزود 10 سنين بقى على 2017، لان التعداد السكاني بيحصل كل 10 سنوات زي ما قلنا. طيب 10 سنين نزودهم على 2017، يبقى هيحصل عد للسكان كمان مرة سنة 2027 إن شاء الله. يعني كمان سنتين، احنا في 2025، يبقى كمان سنتين هيحصل تعداد للسكان. تمام كده. طيب فين بتظهر تقديرات عدد السكان؟ قلنا على الساعة السكانية الموجودة أعلى مبنى مين؟ الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. نحفظ الاسم ده كويس جدا. الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء، دي الجهة المسؤولة عن إيه؟ عن تعداد السكان. طب بيظهر فوقها إيه؟ بيظهر عندنا شاشة اللي هي الساعة السكانية موجودة فين؟ على الأعلى المبنى ده، وبتظهر لي إيه؟ تقديرات عدد السكان.